Hi حبايبي، رجعنا لكم بفيديو جديد، تحدي اندومي حار جدا جدا. رح يصير معنا بركان طيب. اطفائية. انا وياها رح نتسابق انا وماما بتحدي الاندومي، واللي بيخسر بيشرط على الثاني. بس ما في مي. طبعا اللي بدون بيشرب مي. مي، بدون مي. طبعا اللي بيشرب مي هو اللي هو بيخسر. بيطلع. طبعا. طبعاً. إيه، بيطلع من اللعبة. بس اللي بيخسر بيخلص صحنه بيشرب مي. طبعا. إيه. تمام، يلا بسم الله. تفضلي. جاهزة؟ جاهزة. يلا. بسم الله. بسم الله الرحمن الرحيم. نار بين عليها. رح نبدا بالتحدي. بسم الله الرحمن الرحيم. يلا بسم الله الرحمن الرحيم دائما وابدا. والله نار سخنة، شنو حتى بتمش بدنا نتشطوط. بس انت بدك شطوط انا سخنة. الله يستر. هو من اولها حدك. اماني بس زكاتك جيبي لي محرمة. محرمة؟ يعني اقول لك انا حروح اجيب. انت روحي احسن. جبت علبة المحارم للاحتياط. يلا قولي بسم الله. يلا بسم الله دائما وابدا. ما بعرف، حاسس صحني اكثر من صحنك. ما لا بعرف. والله انت حطيتي ماما وانت سويتيها، بس حطيتي لها كثير حد. لك انا عم إيه، صور. هيك قد التحدي، جبت تحدي بركان بركان. شو من اولها؟ بتكون هلا كتير. اتصلوا على الاطفائية يا جماعة، اتصلي يا ماني على الاطفائية بسرعة. من اولها هيك؟ كثير حدة والله، حدة كتير. كثير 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 حدة. لسه ما خلصت الصحن وهيك. يلا بسم الله. كثير حدة كثير. أوه. حتحكيها يبعث لك اياها، شو انا عملت لك؟ والله يا ماما مامي هيك اتصلي، التحدي. اتصلي بالاطفائية يا ماما، اتصلي. هلا بتصل بعد شوي. عشان حدة كثير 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 كثير، عن جد كثير حدة. تحدي عن جد صعب كثير. عن جد صرت حار. شو عندك انت طيبة؟ كثير حدة. لا صار وجهك كثير احمر. كثير لانه دمي كتير كمان. حدة. اوه شو حد حتينا؟ شو عم تعاقبينا؟ شكلي امك رح تخلص صحنها قبلي. هيك باي. بادلي؟ لا لا تبادلي. ليش؟ لا لا تبادلي. ما بصير، لازم تكملوا كل الصحن. الكاس المي لازم تكون بعيد عنكم. بدون مي تشربوا. انا ما عاد احسن. مو بدون مي؟ تكا بدون مي. اسمه تحدي. هذا تحدي لكم، انا دخلني. يا امي، شو يا بنتي، شو يا بنتي، يلا قولي بسم الله، يلا بسم الله. حتحتيها كثير. كثير حدة. ما بصير خش، ما بصير. عم تغشي. ما بصير والله. ماما قربت على فكرة، رح تخلص صحنة. يلا امي يلا يلا. ما عاد اقدر. شو هاد؟ ما عاد اقدر. انت سويتيها مو انا ماما. مجمع الحد عندي. يا ويلي لسه صحني باوله. امي لا. امي هتخسري، وهتخسر امك شكلها. يا جوزي وينك؟ تعال اتصلي على الاسعاف، على الاطفائيه، اليوم بدي اروح على الدكتور. انا اكيد اكيد رح اروح على الدكتور من وراكي. ما شكلك اليوم رح تاخذي دواء سعلة من الحدودية. أنا آسفة بس تحدي. شو هالتحدي؟ شو أنا أكل أكلة ملبوكة؟ لا والله هي حبيبة روحي. يا أمي ما عاد أقدر. تعي كملي أماني. لا ما بدي. التحدي تحدي ما بصير، بس اثنين. هيخلص صحنة ماما. والله أعطيكي قرقب كثير قوية أم كرم. هلا شوفي إذا أنا ربحت. والله شكلك رح تربحي. خلصت صحنة ماما. اضحكي انت، اضحكي عم تطلعي تضحكي. واو. بس بدي اشرب ما مي. بصير انا اكل. ما بصير، يلا يلا بسرعة. ما في لا وقت ولا شيء. بسم الله. يلا صفاري هاللقمة. يا بسم الله. استنوا استنوا استنوا. ولا لا؟ انا شكلي هي انحكم علي واخسر. ما تقدر. شو الحكم؟ لا اخلص. ايوه. ما عاد قدر. اشربي. مين يشرب معكم؟ ما بصير لحتى تخلص كل صحنة. انا ربحت. بيان هدول. ما تقدر، ربحت انا. انا ربحت. راحت فيها. انا رحت فيها. العقاب انك تقعدي يوم كامل طبخ ومساوة البيت. اوف. وجلي. ايوه. وكل شيء بيطلبوه منك، ان كان انا وان كان بابا وان كان اخواتك، بدك تلبية. يلا. يوم كامل. يوم كامل، ها؟ ايه ايه. تمام. سهل، اعطيني اصعب. هذا اصعب شيء عندك يا انت. لسه عم تاكل؟ خلص فازت ماما. تحدي ماشي، انا موافقة عليه. انا اللي فزت يا جماعة. لا يا طلعتي حبايبي، أكيلة أنا اللي أنتي. طلعت قالت لي انا ما باكل حد، طلعت بتاكل حد. تكوني كنتي عم تتدربي من وراي؟ لا، شو كنك حاطه كيلو شطه؟ لا، حاطه بس معلقتين شطه. وليه؟ وليه يا ماما وليه؟ ماما هو مجرد تحدي، التحدي كان انه اندومي حد، لازم يكون حد شرار. تحدي وليه؟ ولهون حبايب قلبي بيكون انتهى الفيديو وانتهى التحدي اللي بيني لك وبين وانتهى ماما. الحد وانتهى، رح يجينا الاطفائيه هلا على صار في السريع. شرار وبركان وكذا، بس حلو التحدي، وانا اللي خسرت بالتحدي. استنونا بالتحديات جديدة ويومياتنا الجديدة، واللي بحب يتابع يومياتنا بشكل يومي يتابعنا على السناب شات. الاصفر يا جماعة. برنامج الاصفر. برنامج هو هيك الأصفر. بتسميه. لا تنسوا تعملوا like واشتراك.